شوف هاد الفيديو فيشرحناه ونعاودو تاني نشرحو، ماشي غير نمشي نحط قوس بحال هكا ونقوسي، فهمتي؟ عندي كاميرا تصاور ملي نجي نقوسي بحال هكا وجاني داير بحال هكا، هو مقوسي بحال هذا مثلا غيدور لك ما يدورش في الكاميرا صافي. كي كيتقوسا كيبقى. اول حاجه اش كندير كندورو بحال هاك نقادو مع بلاصتو بحال هاك ماركور ولا سبيتر نطراسي فيك ياك، نطراسي في الكابل نفس الطراساج نحيدو نكوسي طراسيه مع طراسيه